بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم بنات، صحة رمضانكم، كل عام وانتم بألف خير. اليوم إن شاء الله جيتكم بهذا المشروع خمارة تاع الخبز، طريقة رائعة، طريقة سهلة، أي مبتدئة تقدر تخيطها. هنا البنات شنو نحتاجو؟ نحتاجو القماش تاع les serviettes. أنا اختاريت هذا الموديل، عجبني بزاف، جاي رطب، لكن للأسف العرض تاعه قليل، فيه 90 سنتيمتر. الثمن تاعه 17,000 للمتر. أنا ياك طحت متر ونص، جاتني 25,500. ننصحكم تشرو القماش اللي هابط دير مشاريع، ننصحها تشري قماش تاع اللي العرض تاعه متر ونص، ينباع 25. هنا نحتاجو هاد الكتان تاع الدراويت، كل لون تبعي له اللون تاعه. نحتاجو ال biais، ونحتاجو هاد ال plat القطر تاعها 35 سنتيمتر، ونحتاجو البونجا فيها 1.5 سنتيمتر. هنا البونجا شريتها 20,000 البنات، كانت غالية بصح دوك راه في متناول الجميع. انا ما نفضلش نخدم بلاواس، نبغي نخدم بالبونجا. نجو هنايا البنات نفصلوا البونجا تاعنا. هنايا البنات، حطيت ال plat ضد دوائر. تخرج لكم البونجا هذه تاع 20,000، تخرج لكم 10 تاع الخمارات، ما شاء الله تخرج كمية وفيرة. لكن كي تخدمي بال plat تاع 35 سنتيمتر، هي البنات خرجت لي 10. نمقصها ونروحو نفصلو القماش تاعنا. هنا البنات، كما قلت لكم هذه 35 سنتيمتر، مناسبة للحجم تاع المطلوعة اللي تخدميها، مناسبة جدا. دوك تشوفوها في الاخر كي خرجت، تخرج روعة. شوفوها، هذه هي الخمارة تاعي، تخرج كبيرة ومناسبة للمطلوعة. هنا البنات شوفوا طويت الكتان على 2 من الجهة تاع المتر ونص غادي نفصل. البنات خرجت لي 8 تاع الخمارات. تقدري ديري زوج وجوه كيف كيف يخرجوا لك 4 تاع الخمارات. تقدري تخدمي بالقماش تاع الدراوات، ديريه من الاسفل تخرج لك 8 تاع الخمارات، ويبقى لكم هذا القماش من الاسفل. زيدوه قماش تاع الدراوات وخدموه serviette تغطوا بها المطلوعه تاعكم باش تخمر. دوك نوريها لكم في الاخير الطريقة تاع الخياطة وتشوفوا كيف خرجت روعه بال biais. هذا هو قلت لكم القماش اللي بقالي، انا استغليته وخدمته serviette باش نغطي بها خبز المطلوع باش تخمر. هذه هي. نروحوا لطريقه الخياطة. شوفوا انا هنا déjà بديت خيطت les saumons وكملتهم، وبديت في البيج. شوفوا كي خرجوا روعه. دوك نوريكم الطريقة تاع الخياطة، طريقه سهلة اي مبتدئة تقدر تخيطها. نحطوا البونجا تاعنا هي الاولى، نزيدو نحطوا فوقها القماش. هنايا القماش البنات، هنايا تحطوا الوجه للوجه. شوف الوجه تاع القماش تاع الدراوات مع الوجه تاع القماش تاع les serviettes، وتحطوه فوق البونجا كيما هكا. هنايا تخيطوا نصف سنتيمتر فقط، ما ندوش بزاف، ونخلو فتحه فيها 5 سنتيمتر باش نخرجوا باش نقلبوا الخميره تاعنا. هنا البنات قلت لكم علاش نديروا هاد المرحلة، نخيطوا البونجا مع القماش باش كي تغسلوها المرة الجاية ما توليلكمش في الوسط. الا ما خيطتوهاش وخيطتو غير القماش وعاودتو ركبتو البونجا، غادي من بعد كي تغسلوها تولي لكم في الوسط. انا نفضل هاد الطريقة. وهذا المشروع ماشي غير في رمضان، نحتاجوه على مدار السنة، ماشي غادي غير في رمضان نعجنو، غادي كاع العام حنا نعجنو. هنا البنات كاع الزيادة مقسوها كما هكا، كلشي كاع الزيادة اللي تشوفوها مقسوها. ونعاودو نكرونتي. هنايا ديروا قصات صغيرة كما هكا، وين تلقوا حاجة زيادة مقسوها. صاي كملت هنايا نقلبها. كي نقلبها نجيب اي اداه تساعدني كيما هكا، انا نخدم بهاد التورنوفيس ونسقم الدائرة تاعي باش تجيني دائرة متساوية. بعد نروحو نخيطو هذيك الفتحة اللي خليناها. كما قلت لكم طريقه سهلة، في نهار تقدري تخدمي شحال من وحده. هنايا كي نغلقوا الفتحة نجيبوا ال biais تاعنا، ها هو، ديروا اللون المناسب على حسب ال serviette تاعكم. شوفوا كي نبدو نخيطوا ال biais غادي نحلوه كاع ونخلو 1 سنتيمتر عاد نبدو الخياطة. دوك نقول لكم علاه. كيما هكا نتبعو، راني حاله كاع ال biais حالاته. انا خدمت في الوجه تاع الدراوات باش la finition غادي نديرها من جهة القماش تاع les serviettes. شوفوا هذه هي علاش قلت لكم خلو قد 1 سنتيمتر. كيما هكا غادي نطويها ونكمل الخياطة فوقها. شوفوا هنايا طويتها ونخيط فوقها، تجينا خياطة نقية ومفينيه. دركا تجيكم la finition ساهله في الخياطة. شوف هذا مكان والله لا مشروع ساهل ومشروع مربح، مشروع رائع. كما قلت لكم تقدروا تخدموا بالقماش تاع 25,000، العرض تاعه فيه متر ونص. هاي الخميره تاعي شوفوا كي خرجت روعه. هنا البنات les serviettes هنايا قلت لكم غير les chutes اللي بقالي زدتها قماش الدراوات. هنايا قماش الدراوات ديت طول فيها 34 سنتيمتر والعرض ها هي 34 سنتيمتر، والعرض ديت فيها 17 سنتيمتر، وهنايا ديت فيها 21 سنتيمتر، العرض تاعها 21 سنتيمتر والطول 34 سنتيمتر. وما تقيديش بهاد القياس، بالك تيا يبقى لك كثر من البقايا اللي بقاو لي انا، تقيدي بالقماش اللي عندك نتيا. انا هذا هو اللي بقالي. كما قلت لكم انايا القماش اللي شريته تاع هذا تاع les serviettes قليل عرض فيه 90 سنتيمتر، على بها قلت لك ما تقيديش بالقياس تاعي. نجو هنا البنات نديروا الوجه مع الوجه ونخيطوا. غادي هنايا نوريكم خياطة مخفية، ما تحتاجي لا surjet لا والو، خياطة مخفية ونقيه تجيكم la finition روعه. نجو هنايا من غلقناها نديرو كفه غير صغيرة باش هذا التبربيش باش ما تقعدش تتسرب لك القماش، ما يقعدش يتسرب الا ما عندكش surjet. شوفوا هنايا ندير كفه غير صغيرة ونخيط. شوفوا راها واضحة في الصورة كما هكا. والله جاو واحد ال serviettes شابين. شوفوا هنايا تخرج نقية كما من الاسفل والاعلى تجي مليحة. هنايا عاودت لها خياطة في الوجه تاعها، شوف نقية. والان المرحلة الاخيرة نركبوا لها ال biais. ال biais غادي يعطيها منظر شباب، يعطيها كل كادر. هنايا تحلوا ال biais وتخيطوا. وخرجت serviette كبيرة وغطت ليك على الخماره. اللي ما عندهاش في الكوزينة تاعها هاد الخمارات ننصحك باش تخدميهم، والله لا روعه. انا راني نخدم بيهم، ساعدوني بزاف. ترفدي الخميره تاعك كيما نقولوا ترميها direct في ال plat ولا في الطاجين، تساعدك بزاف. الخبزة تاعك ما الشكل تاعها يقعد كيما هو، والله لا زعما حاجة شابه. شوفوا هنايا راني نعاود نبلع في les coins، ندير مثلث ونخيط عادي، راها ساهله. شوفوا كيما هكا تدوروا كاع على الكادر وتعاودوا تخيطوه، راها واضحة الصورة. شوفوا هذه هي ال serviette تاعي، هي كملت. شوفوا la finition كي دايرة، ما شاء الله خرجت روعه. هذه هي النتيجة الاخيرة، نتمنى تكون عجبتكم. قولوا لي في les commentaires اللي عجبكم ولا لا. شوفوا هذا اللون البيج وهذا اللون ال saumon، شوفوا ما شاء الله. وتخدموا على حسب الطلب، كاين اللون، كاين ال jaune، كاين الغوج، كاين الوان رائعة تقدروا تخدموها. شوفوا هذه هي ال serviette، خرجت لي تغطي الخميره نيشان، زعما خرجت كبيرة وشابه، زعما ماشي صغيرة ولا كيما هنايا، غير بقايا قماش واستغليناه وخدمناه غطاء للخميره. دائما خصك تكوني اقتصادية في القماش تاعك. شوفوا تاني اللون ال saumon خدمتها بنفس الطريقة. نتمنى يعجبكم la vidéo تاع نهار اليوم. الى اللقاء، الى فيديو لاحق ان شاء الله ومشروع اخر. ما تنسوش البنات بارطاجوا القناة باه كاع الناس تستافد وكاع الناس تخدم على روحها، وربي يعاونكم وصحة رمضانكم، وكل عام وانتم بألف خير. مع السلامة.